اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد رسولنا النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، نور هذه الأمة وضياؤها وشفيعنا يوم الحساب. شيء لا يشبه بشيء ولا يعجز بشيء، مالك الملك ذي الجلال والإكرام بالقول والإنعام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ولا إله إلا الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى هو الفعال وغير الله عليه. جميع المخلوقات من صغيرها لكبيرها واحد، شاء الله عز وجل. ورد في الحديث الذي يقول الله سبحانه وتعالى خلق جبريل له 600 جناح، ويقول عليه الصلاة والسلام: والسماء الأولى في الثانية لحلقة فهمية في فلاح، وما الثالثة هكذا، وقام السماوات السبع والأراضين السبع أمام الكرسي لحلقة مرمية فلا. لا إله إلا الله. يعني وين البشر؟ وين المخلوقات؟ وين التجبرات؟ وين كلهم في حلقة في فلاح. هذا يدل على عظمة الله وعلى قدرة الله وعلى كبرياء الله. لا إله إلا الله. هذه الكلمة مسهلة ووصف اللسان يوم القلب أحد مع أحد، لكن ما جاز أن الصحابة بسهولة. كبروا الله وصغروا جميع المخلوقات، من العرش إلى الفرش، أكبر مخلوق أصغر مخلوق، أول لا شيء ولا شيء، الله خالق كل شيء ومالك كل شيء، وقابض على جميع المخلوقات والمصرف في جميع المخلوقات. إلهنا هو الله، لا إله إلا الله. الآن نصلي جعل قلوبنا عند المخلوق، الأمر لطفا وجيفا. يعلم جاء من فوق الله عزة وعند المخلوق ذل. لا يعبدون الله أي يوحدون الله، هم بس لسان. إذا توجه القلب ما يلتفت لغير الله. الإنسان يقول أنا التوحيد على اللسان، وين بالفكر؟ لا، بالقلب. ولد الباب للعقول، لكن هذا القلب. الله يقول: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا جسد سليم، إلا بقلب سليم. ويجاوب الأنبياء الإيمان بالوجود بالدعوة: الله عبد الله، هذا لما يشهد الحال حسبي الله ونعم. لسان حال سيدنا إبراهيم، لسان حال ما أقول وقال لما جاء جبريل قال: يا جبريل هذه صار لي سنين أبني العلاقة بيني وبين الله. إذا تخربها بيني وبين الله قال: منك لا، من الله حسبي الله. وجاء الخطاب من الملك الملوك جل جلاله، رب النار ومالك النار والله. قال: النار موجودة بأمرين: خارج النار نار، داخل النار مرض المسلم. لأن الله خالقها ومالكها وقابض عليها ويتصرف في جميع المخلوقات. لا إله إلا الله. هاي كلمة مسألة يا أخوة الكرام، تعرف إلى الله. وما تعرفنا دي مشكلة بالقبر. ويقول الملك: من ربك؟ كل واحد عارف. ربك المال ولا المكان ولا الشهادة ولا الصلاة ولا الزراعة. لا، يقول بالدنيا ربنا الله، عند الموت الله يحب. داخل أرحام أمهاتنا الله ربنا بقدرته جل جلاله، وغير أسباب. لما طلعنا على الدنيا منين ناكل؟ منين نعيش؟ منين نجيب؟ وشوف وش قدام كل المخلوقات الدواب ما تستفيد من المصائب. الله استوى ياكل بالدولاب